حتى حد ما هو nul n'est indispensable. تصوروا كونه كي وقفوا زهير وكي وقفوا التونسي مش تقف، لا، ما وقف حتى شيء، بالعكس رجع ال site، رجع اكثر من اللي كان قبل، واللي كان عمره اللي ما سمع به سمع به، واللي عمره ما شارك ولا يشارك. وقعدنا نتبعوا في الاخبار نتاع التونسي الله يرحمه عن طريق الاخبار اللي يجيبها لنا الله يرحمه خالو القاضي مختار اليحيوي، كان يشارك في المنتدى، يبعث لنا الاخبار. كنت نتواصل معه زاد بال les e-mails. Bon، قد ال site تبدلت ال forme نتاعو، حتى الاعداد نتاع l'e-mag نتاع المجلة الالكترونية تبدلت. وفك الفترة هذيك نتصور اكثر واحد تعذب، اكثر واحد تعب هي صوفي. صوفي وقت حبت تجي تزوروا لهنا في تونس، تم ترحيلها، بيتها ليلة كاملة في المطار وما خلوهاش تدخل تونس وترحلت. صوفي عملوا لها فبركوا لها قضايا في الخارج، في فرنسا، وشوية ولا طردت من الخدمة نتاعها في جرة l'activité نتاعها على Tunezine.